اخبار ساحة اعتصام النجف الاشرف يا مهند الشهيد. وعلي ماكو يشبطان. تشبه زينب بالطاب هاي.